عيب وعار عليكم. مرأة مسكينة مريضة بنت ال village، بنت بوقراط، راهي بيتها، هي مقيلة برا، هي مريضة، راكي مريضة الحاجة، ربي يشافيك ان شاء الله. راك تشوفي غير الماء، راكي تقياي، ماكش طيق تاكلي، وراه الحمان راه دوك عليك، راه الحمان عليك. يا ها شوفوا كي ديروا لها برحمة الوالدين. هذه راهي في بوقرات في ال centre-ville، الناس كاع طالع مهود، راهي شوف راهي راكده برا مسكينه، ماهيش طايقه، راهي مريضه، راهي تشرب غير الماء مسكينه. ذاك يوسف صبناه ميت تحت في السطاد. خديجة مسكينه اللي كانت مريضه صبتها ميته برا. هذه مسكينه راهي، رانا نوروكم، رانا نوروكم، رانا نوروكم. دوك وين راهي ورا شكون مسؤول عليها هذه؟ من الاهل تاعك انت؟ مين اما؟ انا من العوج. بالعوج مين؟ ولا تشافع تاعنا؟ من العود، تعرف العود؟ واه مولا تشافع. واه مولا. مولا تشافع، وراه مولا تشافع. ها وقفوا مع بنت عمكم، راهي بيتها مقيله برا. دبروا راسكم مسكينه، قالت لكم غير بيت، دبروا لي غير بيت يبان بيت يبان قيل البيت الاخر. هم رانا الناس يتعاونها، صدق علينا الناس يتعاونها، بصح وشكون يقويها؟ وراكم اهل الخير، ها وراكم. ها راهي مريضه مسكينه، قالت لي والله راني مريضه، والله ماني نطيق ناكل، راني نتقير، راني نشرب الماء. هالدواء فوتوا عليها. مش راكي تاكلي يما؟ راك تقياي، راك تقيا المروريه. واه غير مرورية. ها راكم تسمعوا، هيا ها خفوا ها بزاف، تعرفوني باللي من ما نزعف انا. هيا.